السلام عليكم الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم مزيان؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، ونلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اخواتي العزاز، اليوم نشارك معكم واحد الحرشه كتجي زوينة. كما تشوفوا عندي نص كيلو ديال السميده الرقيقة، وعندي تقريبا نص كاس تاع الزيت، وعندي قبيصه تاع الملحة وخماره حمراء، وعندي واحد معلقه ديال الكبيرة تاع العسل. كما كتشوفوا الاخوات، درت السميده وزدت عليها، ضفت عليها داك الزيت، وكتبسبسوا السميده ديالتكم مزيان حتى تلبس كاملة بداك الزيت، يعني ضروري كتلبسوها بالزيت مزيان. ومن بعد كما كتشوفوا زدت ديك الخماره حمراء الوزن ديال 8 غرام، وزدت شوية ديال الملحة تتبقى على حسب الذوق. وغنضيف الاخوات معلقه ديال العسل. العسل زوين، كيعطي واحد اللون، كيجيب واحد اللون زوين في الحرشه ديالكم، كتاخذ واحد اللوين زوين. وغادي نزيد نبسبس دوك المكونات كاملين حتى يندمجوا ليا مع السميده. وغادي ناخذ واحد الكمية غنقصها هي باش غادي نقرص السميد الحرشه ديالتي. ومن بعد غادي نضيف الماء، يعني الماء عادي من الروبيني، يعني بارد. غادي تضيفوا، كتخليو السميده كتكون تتبقى شوية العجينة ديالتها مطلوقه، ما كتخليوهاش قاصحة كما كتشوفوا في la vidéo، كتكون مطلوقه. وكتخليو ملي كتديروا كتخليوها تتشرب هذاك الماء اللي ضفتوه عليها، واللي من بعد كتقرصوها. المهم الاخوات، خديت واحد المقله وغندهنها بشوية ديال الزبدة باش كتاخد الحرشه ديالتي واحد اللون زوين وكطيب يعني في لون واحد. كما كتشوفوا غندهن بها المقلاه، غندهنها مزيان. وغناخد هذيك السميده اللي نقصت، وغادي كما كتشوفوا في الفيديو غادي هكا ندير واحد الطبقة تاع السميده، لحقاش الحرشه ديالتنا كتكون مطلوقه. هذاك هو السر ديال الحرشه باش كتجيكم مرطبه، يعني بلا زبدة بلا والو، بلا زبدة بلا حليب، وكتجي واحد الحرشه يعني كتذوب في الفم. كما كتشوفوا المقله كاملة يعني فنتها في ديك السميده صافي. وغناخد الحرشه السميده ديالتي، الحرشه الخليط ديال الحرشه، وغنوضعو في المقلاه. خديت واحد شوية ديال الماء وكندير ايدي هكا في الماء البنات كما كتشوفوا، وكنحاول نبسط الحرشه ديالتي باش ملي كديروا ايديكم في الماء دغيا كتدير معاكم، دغيا كتسرح معاكم الحرشه. المهم كتجي زوينة هاد الحرشه وكتجي رطبه، غير جربوها وغتعجبكم الطريقة. جبت واحد المعلقة وكما كتشوفوا كنحاول يعني نقاد الجوانب ديال الحرشه ديالتنا، كنجمعها بشي معلقه المهم ولا شي باش كيجي الشكل ديالها زوين. وكما تتشوفوا كنحاول ندوز ديك المعلقة من الفوق باش ما كيبقاوش الصبعان ديالنا مصورين في الحرشه. صافي. دابا كما تشوفوا غنجيب السميده وغندير الطبقة يعني من الفوق، السميده اللي باقا لي غنحاول نلبس بها الحرشه من الفوق. ضروري تغطيوها مزيان لحقاش الخليط ديال الحرشه ديالنا مطلوق، يعني ضروري خاصو يكون مطلوق باش الحرشه كتجي زوينة ورطبه، متخليوش يكون قاصح. المهم بعد ما طابت الحرشه كما تتشوفوا من الوجه الاول قلبتها ودرتها كطيب على الوجه الثاني. وهنا الاخوات العزازات كما تتشوفوا هذه هي الحريشه ديالتنا، جات غزاله وجات محمرة وجات رطبه وكتذوب في الفم. وكنتمنى انكم تجربوها، ولا عجبكم هاد la vidéo ما تنساوش تخليونا واحد like وتشتركوا في القناة باش توصلوا دائما بالجديد. وخليتكم على خير ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.